السلام عليكم. اهلا بكل حبايبي، يا رب تكونوا بخير واحسن حال. بما ان السردين المعلب بقى غالي جدا، يعني العلبة دلوقتي وصلت 50 و60 جنيه، فقررت اعمله معاكم في البيت باسهل طريقة ممكن تتخيلوها. اي حد ممكن يعمله بالطريقة السهلة دي ان شاء الله، وهيطلع طعمه بجد روعة، والسمكة دايبة جدا. يعني وهقولك كمان ازاي تقدري تحتفظي بيه مدة طويلة من غير ما يفسد او يتغير طعمه. هنعمله مع بعض بأبسط الطرق، بس يا ريت تخليكم معايا للنهاية خطوة بخطوة، عشان ان شاء الله يطلع معاكم ناجح جدا وفي منتهى الجمال. لو عجبك الفيديو يا ريت ما تنسنيش باللايك، وتنوريني بالاشتراك في القناة لو لسه ما اشتركتيش. ويلا بينا على بركة الله نشوف الطريقة على طول. انا جبت هنا كيلو من السردين، يفضل يكون طبعا طازة. لو متوفر مش متوفر وما لقيتيش غير المجمد عادي برضو هينفع في الوصفة، بس الطازة طبعا هيفرق كتير في الطعم. هنبدأ بقى نقشره زي ما انت شايفة كده. انا غسلت طبعا السردين وحطيته في مصفى يتصفى كويس، وبعد كده هنبدأ نقشره من القشر اللي عليه زي ما انت شايفة كده. هيطلع معاكي القشر بكل سهولة، سواء عملتيه بسكينة او بايديكي هيطلع معاكي سهل جدا. وبعد كده هنشيل الراس وهنشيل الديل، مش محتاجينها. وهنبدأ نشيل الأحشاء بالمقص كده ونفتح السردينة بتاعتنا. لو في اي حاجة في البطن زيادة برضو بنشيلها. في حتت سمرة في الجناب كده بتشيليها، ما انتش محتاجاها خالص. خلاص كده فتحت السردينة ونضفتيها. هيبقى فاضل السلسلة هنشيلها برضو ونخليها بالطريقة دي، وبقت معانا السمكية نضيفة ومخلية ومفيهاش اي حاجة. هخلص كل الكمية زي ما انت شايفة كده، واديها غسلة كمان واحطها في مصفى تتصفى كويس جدا. اهم حاجة ما يبقاش فيها مية خالص. بعد ما خلصناها وصفيناها كويس زي ما انت شايفة كده ما شاء الله، نظيفة وجميلة جدا وما فيهاش شوك نهائي، لان السمكة دي بيبقى فيها السلسلة بس، وبتشيليها اثناء التنظيف زي ما عملنا كده، فبتبقى معاكي مخلية من الشوك وجميلة جدا زي ما انت شايفة كده. هنبدأ بقى دلوقتي نجيب مصفى، وهنرص فيها السردينة بتاعتنا كده زي ما انت شايفة، لان احنا هنعملها على البخار. هترصيها في مصفى وكوني حاطة على النار حلة او صينية زي كده، وهنحط فيها مية تغلي. هنزل في المية دي بقرنين من الشطة كده، سواء باردة او حامية. وهنزل عليهم بشوية من ورق اللورة، وشوية شوية كمون، نص معلقة كده من الكمون او معلقة من الكمون. الحصى والليمونتين، انا عصرت ليمونتين ونزلت بيهم، بعد ما عصرتهم حطيت القشر كمان معاهم. وشويه من الكمون زي ما قلت لكم اهو حصى، وشويه من الفلفل برضو حصى، مش مطحونين. مش متوفر عندك الحصى تمام، حط مطحون عادي. بس الحصى بيدي طعم طبعا اقوى واحلى. وبعد كده هنزل بمعلقه من البابريكا، وكده خلاص مش هحط اي بهارات تانية. تمام كده خلاص كده حطيت البهارات بتاعتي والشطة والليمون، وهحط معلقة من الملح. وبعد كده هغطي احط المصفى واغطيها، وهسيبها تستوي حوالي ساعة على نار هادية. بعد ما المية تغلي بنروح مهديين النار. وادي السردينة بتاعتنا بعد ساعة زي ما انتوا شايفين استوت وبقت جميلة جدا، وفي نفس الوقت محتفظة بالتماسك بتاعها. يعني ما اتهرتش معانا، متماسكة ومستوية ودايبة في نفس الوقت. هنسيبها تبرد شوية بقى عشان نعرف نتعامل معاها، وبعد كده هنجيب العلب بتاعتنا. طبعا انا مش عايزة اقولك ان انتي تعملي الكمية اللي انتي عايزاها. الكيلو بتاعي عمل لي كمية حلوة، لكن انتي طبعا هتعملي الكمية اللي انتي عايزاها. وهنجيب بقى مصفى كده ونبدأ نصفي الحاجات بتاعتنا دي، لان انا مش هرمي المية اللي هي كانت تحت السردينة دي. انا برضو هستعملها دلوقتي. هصفيهم طبعا، هم نقصوا كتير اثناء التسوية يعني. وهجيب العلب بتاعتنا. طبعا انت ممكن تحطيهم في برطمانات ازاز او برطمانات، اي برطمانات موجودة عندك، او علب زي كده اللي موجود استعمليه. هرص بقى السردين بتاعي في العلب زي ما انت شايفة كده كله. حسب الكمية اللي انتي عاملاها بقى بتحطيها في العلب، بس ما تمليش العلبة للآخر، عشان لسه هنعمل المادة الحافظة بقى اللي هنحفظ فيها السردين بتاعنا. بتحطي كده 3/4 العلبة يعني، وتسيبي الربع فاضي علشان نغطي بمحلول النقع اللي هنحطه عليه، محلول الحفظ. يتنقع ويتحفظ وهيكمل تسوية كمان في المحلول ده. زي ما قلت لكم كده السمكة ما شاء الله مخلية من الشوك، مستوية دايبة، حاجة في منتهى الجمال. يعني ما شاء الله، وريحته جميلة جدا، يعني احلى من الجاهز كمان.
والكيلو عمل لي كمية حلوة ازاي، يعني ما شاء الله. الكيلو ده انا جايباه ب60 جنيه، عمل لي كمية حلوة قوي. علبتين دول كبار مش صغيرين. طبعا بتمن علبة واحدة من الجاهز اللي بيجي من بره. عملنا الكمية دي كلها. بعد ما خلصنا خلاص ورصينا السردين بتاعنا في العلب او في البرطمانات حسب المتوفر عندك، هنبدأ دلوقتي نعمل محلول الحفظ اللي هيحفظ لنا السردين ده مدة طويلة جدا من غير ما يجراله اي حاجة، ولا هيغير لونه ولا هيغير طعمه ولا اي حاجة. مهما قعد في التلاجة ممكن يقعد معاكي في التلاجة شهر كامل بالطريقة دي. هحط بقى المية اللي احنا صفيناها وهنزل عليها بكوباية من الخل ونص كوباية من الزيت، ولسه هحط كمان خل وزيت بس بعد ما نحط الحاجات دي على السردين بتاعنا. وهحط معلقة من الملح وهقلبهم كده ادوب الملح فيهم، وهنزل بالمحلول الجميل ده على السردين بتاعنا. ده محلول بقى حفظ ومحلول نقع كمان، هيدي طعم حلو قوي قوي للسردين، وكمان هيحفظه مدة طويلة. طبعا لسه ما غطيناش لحد الوش، انا عايزه اغطي المحلول لحد الوش. هحط كمان نص كوبايه من الخل ونص كوبايه من الزيت، يبقى كده حطيت كوبايه ونص خل وكوبايه زيت على الكيلو. وبكده بقى السردين بتاعنا جاهز. ما شاء الله عليه، جميل جدا جدا جدا، طعم وتوفير وريحه وحاجه في منتهى الجمال. بنحطه بقى في التلاجة، بتغطيه بقى سواء في البرطمانات او في العلب وتحطيه في التلاجة، والمفروض يتاكل منه بعد يومين او 3. بس انا برضو بوريهولكوا كده، يعني هو المفروض ما يتاكلش دلوقتي، هيتاكل بعد يومين 3 عشان يشرب من المحلول ده ويبقى طعمه حلو قوي ويستوي اكتر كمان. لكن انا بوريكوا برضو ان هو لسه معمول من نص ساعة بس، شوفوا دايب ازاي، يعني مستوي جدا جدا ودايب. بتحطيه بقى في طبق كده وبشوكة كده وتهرسيه وتحطي عليه معلقتين من المحلول ده عليه، مش محتاج اي اضافات تانية. ورشة شطة كده زي ما انت شايفة، يعني حاجة كده ما شاء الله، جميل جميل جميل، يعني احلى بكتير من الجاهز كمان. ان شاء الله لما تجربيه هيعجبك جدا، اتمنى تجربيه وانا متأكدة ان شاء الله ان هو هيعجبك. يا ريت بقى لو جربتيه وعجبك تعملي شير للفيديو عشان الوصفة توصل لكل حبايبك والكل يجربها ويستفيد بيها. ولو وصلت معايا لحد هنا يا ريت ما تنسينيش باللايك. ولو اول مرة تشوفيني مش مشتركة في القناة اتمنى تشتركي وتفعلي زر الجرس على الكل علشان يوصلك كل جديد. واشوفكم على الف خير في فيديو جديد. سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.